أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناة كندا والعالم. كندا موند. مرحبا بكم، الله يخليكم. ما تنسوش اشتراك، اعجاب، وفعلوا ذاك الجرس لكي يصلكم الجديد. اكتيفي لا كلوش سيل فو بلاي. ومرحبا كذلك بالمتبعين ديالي القناة باب كندا اللي كتهتم بشؤون الهجرة، طرق قانونية ومشروعة للدخول إلى كندا كمهاجر ولا كطالب ولا كمستثمر بأي طريقة اللي كيخول لك القانون الكندي. مرحبا بكم جميعا. في هذه الحلقة غادي نتكلم على الأزمة الاقتصادية اللي كيعرفها العالم. كندا كتعرفها ولكن بواحد الحدة قليلة جدا. علاش حنا ما ندخلوش في الامور بالتفصيل وبالتدقيق على في الاقتصاد، واللي كيهمنا كندا رغم هاد الازمه اللي كتعرفها كيعرفها العالم، كتستقطب عمال ومهاجرون وكتطلب عمال ومهاجرون من جميع انحاء العالم. والدليل ديستيناسيون كندا، الناس اللي ما متبعينش في حلقات باب كندا، ديستيناسيون كندا هذا البرنامج فيدرالي الكندي اللي غادي تعمل في فبراير 26 27 29 في اون لين، يعني على الموقع، وغادي تعمل في دول اوروبيه وغادي تعمل في دول مغاربيه. راني شرت لهم في حلقات سابقه، الناس خصها تسجل، لان كيف غادي تشوفوا في هذا الفيديو القصير اللي غادي تشوفوه على الشاشه كيبين ان راه عروض عمل مطروحه. كنقولها دائما وكتجي غريبه الناس، ماشي البعض اللي عارفين، ولا كنتوصل بالناس اللي جوهم وحصلوا على عقود. كنتمنى لكم التوفيق، وراه كيكتبوها في لي كومونتير على باب كندا انهم توصلوا بعقود عمل وكيسالوا اسئله. كنتمنى لكم التوفيق. اسمحوا لي. او ميم طون كاين كيباك، اللجان ديال كيباك للتشغيل غتعمل فيرتوال، ويقدروا يعملوها فيزيكمون، يعني ماديا، يمشيو لدول مغاربيه وفي اوروبا. هادشي علاش كنتكلموا خصكم ترجعوا حلقات على باب كندا باش تسجلوا وتعرفوا هاد الاجراءات. ولكن حنا اللي كيهمنا في هاد الحلقه راه كندا وكيباك الان كاين مشاكل في بعض السلسلات مطاعم الشهيره، ما لاقينش عمال اللي كيخدموا في هاد المطاعم. بلا ما نذكر الاسماء لان غادي تسمى اشهار لهم، ولكن سلسله مطاعم كبيره جدا كتعرف خصاص. الناس اللي عايشين هنا عارفين هادشي، باغين عمال. كيفاش غادي توصل وتحصل على هاد العقود العمل؟ رجعوا الحلقات الله يخليكم على باب كندا اللي كيهمنا هنا في هاد الحلقه. نتكلموا على الايجابيات والسلبيات ديال هاد الازمه ديال كورونا والتاثير ديالها على كندا. كندا واخا هكاك رغم هاد الامور كلها ما عرفاش واحد التاثير سلبي، لان استفادات كوميم من هاد الازمه اللي وقعت. كاين مشكل ديال العجزه، الشيخوخه في كندا كنتكلم عليه دائما. كاين مشكل في نقص ديال العامله اللي عندهم كفاءات ومهارات مطلوبه في شي قطاعات كالمناجم، النقل، الكيمياء، الجيولوجيا، في الاعلاميات. كاين نقص كبير كيحتاجوا ليد عامله خارج كندا، وسيرتو حاليا. علاش كندا دائما باغا تستقطب هاد الناس اللي فيهم هاد الشروط؟ رغم الازمه كندا باغا كتعمل جميع الطرق باش تسهل الدخول للمهاجرون وحتى الطلبه، لان الجامعات وشي معاهد عرفوا واحد النقص كبير في الدخل المادي. يجيكمش غريبه، ما بقاش عندهم مدخول مادي. واش كتعرفوا ان النسبه ديال التمويل ديال الجامعات والمعاهد اكثر من 40% كيجي من طلاب اجانب بالملايين الدولارات؟ وي، علاش كنقول لكم راه اقتصاد كندا مبني على الهجره. وي، التحويلات ديال الطلاب الاجانب كيجيو كيكريو هنا، كيستعملوا المواصلات، كيستعملوا الهاتف، كيستعملوا الواي فاي يعني الويفي، الانترنت، كيشريو، كيستهلكوا، وما كياخذوش مساعدات، ما كياخذوا والو من هاد الدوله. بالعكس، الطلاب هما اللي كيعطوا للدوله الكنديه. راه كاين واحد المحادثات دابا في الاعلام قالوا لهم باي ثمن خص الاجانب
والطلاب اجانب يدخلوا. كورونا ماشي كورونا ديروا لهم التلقيح ولا عملوا لهم دي تيست وخصهم يدخلوا، راه بداو كيدخلوا فيهم. الحدود مغلوقه الا 3 ناس كيف قلت. الطلاب الاجانب مفتوحه لهم، غادي يعملوا تيست ويعملوا واحد كيفاش نقولوا حجر، ولكن غادي يدخلوا. العمال الاجانب اللي عندهم تصاريح عمل كيدخلوا، ومغلوقاش حدود عليهم. والتحاق التجمعات العائليه، وتصوروا الحدود مغلوقه الا على الاجانب. الكنديين الاصليين المواطنين وي ممكن، لا عنده سفر اسونسيال ضروري ملزوم، سينو ممنوع شي واحد يخرج من البلاد يسافر بلا ما يكون اسونسيال يعني ملزوم. باش تعرفوا قيمه الهجره في كندا وهذه الازمه الاقتصاديه كيفاش اثرت على العالم. وكندا واخا اثرت سلبيا ولكن استفدت منها، وكاين استثمارات بالملايير معموله الان غادي تعمل كيف قلت في شمال كيبيك وفي البرتا، غادي يعملوها وكيعملوا فيها، وباغيين يديروا مصانع ديال هادشي ديال صناعه كل هادشي المواد فارماسيوتيك، يعني المواد ديال الادويه، مصانع كبيره، وكيفكروا يديروا مصنع ديال صناعه التلقيح لي فاكسان. محتاجين كفاءات، محتاجين عمال كيستغلوا في الظروف، ماشي كيستغلوا ولكن عرفوا كيفاش يستافدوا من هذه الازمه هذه. علاش ما انعكستش بطريقه سلبيه على كندا مقارنه مع اوروبا؟ اوروبا الناس اللي كيفكروا في اوروبا، انا ما غاديش ندخل لكم في الحيثيات ديالهم. اوروبا راه كتعرف واحد الازمه خانقه، ومن بعد كورونا غادي تشوفوا الناس اللي متبعين الاقتصاد والتحليلات ديال لي بورس البورصات وهاد الامور كيتنبؤوا بواحد الازمه خانقه غادي تضرب اوروبا ومنها اسيا. وتصوروا عدد المهاجرين اللي كاينين تما، والناس اللي كيفكروا يهاجروا اوروبا. اون سي با، الله اعلم اش غادي يكون، ولكن كونوا عياقين من بعد كورونا. راه دابا الحكومات الاوروبيه كتضخ اموال باش الاقتصاد يبقى، كتخلص في الناس وكتأدي باش الاقتصاد يبقى غادي، ولكن من بعد خص داكشي يرجع. هذا هو قانون الاقتصاد. تصوروا واش غادي يوقع، الازمه اللي غادي توقع والضرائب اللي غادي ترتفع والعمال، بزاف الامور. اذا حنا ما غاديش ندخلوا لهم في حياتهم الاقتصاديه السياسيه، لكن المهاجرين اللي كيفكروا في اوروبا فكروا مزيان قبل. علاش توجهوا لدول كندا، امريكا وي، استراليا وي. هادو دول سيرتو انا غادي نتكلم على كندا، غادي نخلي اهل الاختصاص ديال استراليا وامريكا بوحدهم هما يتكلموا في هاد المواضيع. كندا محتاجه الناس، ماشي من هبه ولكن بشروط، لان الاقتصاد ديالها حاليا كيعملوا استثمارات وباغي الناس باش يقوموا بالاقتصاد. راه كيتكلموا في الاعلام هنا، كيتكلموا في الجرائد ان خص الاجانب ليميغراسيون، يعني المهاجرون يزيدوا في العدد ديالهم. هما كانوا طالبين 400,000، كيتكلموا يزيدوا اكثر من 400,000. شوفوا القيمه لهاد المهاجرون. هذا راه وزير الهجره اللي يتكلم عليها، لانه كيفكر، لان كيقول لك راه بفضل الهجره المقاطعات والاقتصاد ينهض وكيستمر. هذا راه عمل واحد التويت قبل الامس، كنظن لا عندي نوريه لكم باش تشوفوا القيمه ديالو. ما غاديش نطول عليكم في هذه الحلقه ديال على الاثر الاقتصادي في كندا، غادي نكملوا في حلقات قادمه ان شاء الله. كنتمنى هذه الحلقه تكون تعجبكم، ما نطولش فيها. ما تنسوش اعجاب، اشتراك، والى اللقاء.